شكلنا هنجيب لك عيش وحلاوه تاني بعد اللي انت قلته ده. في اللي فات يا معلم ظهر لها فيديو ويرد جدا. طلعت عند ترى اصالحها لقيت ابو ايمن قاعد في الانطر. هو ابو ايمن ده ما بيستهواش، بس احسن حاجه في كروان يا معلم ان هو مش كلب ترندات. شوربه زفره يعني حاجه ما اعرفش ايه. ام الزفاره يا اخي اللي مجنناك انت والزفر اللي في دماغي. طب معلش انا كروان مبدئيا كده انت شغال ايه؟ شغلانه يا جماعه. حبي بوس في بقك يعني بعيدا عن الحروف الطايره، بس يا اسطى ما تعقل كده وتروح تعمل حاجه مفيده. اقول لك يا اخي انزل البحر واتبسط. انا نزلت شاطئ الحيروفي ولقيت ايه بقى بتاع مين تبعك يتعلم. معقوله انطر ابو ايمن؟ ام لعنه ابو ايمن اللي مجنناك ده يا جدع. طب بص يا كروان، بما انك يعني غيرت فتره، ما تروح حاسس تعمل اعلانات او منه اكل عيش ومنه تحل عن دماغنا شويه. معانا مؤسسه حياه جديده للادمان الصحه وللمصحه ان شاء الله. ادمان الصحه والمصحه. بص هو انت كده كده فل مالكش عتاب، بس مين اللي جنبك ده؟ انت بتقول ان دي مصحه مش كده؟ هو الراجل اللي جنبك ده بيمثل دور الديلر ولا ايه؟ صح انا كروان، هو مش كان في مسلسل انت عملته راح فين ده؟ انا مسلسل اتلغى. طب تفتكر اتلغى ليه يعني؟ عشان انا هحط على محمد رمضان يعني في التمثيل. يعني ممكن يكون قصدك في اللقاءات مش التمثيل. شفت رمضان في اللقاءات بيبقى عامل ازاي يا معلمي؟ طب يعني ربنا ما يوريك. بص يا كروان، انا عارف انك بتقول كده من زعلك على المسلسل، اكيد انت مش مغرور. انا الحمد لله معروف في جميع انحاء العالم الدولي. العالم الدوليه ايه يا عم؟ يا ابني بس بقى حرقت دم امي. بص انا غلطان اللي قلت لك اعمل اعلان. اقول لك على حاجه، ما تسافر تتفسح يمكن. انا على طريق اسكندريه دخلت اللاسلكي ماشي اللي هو يعني سيركل كي. كمل. الاتوبيس قسما بالله مشي وسابني. لا ما تقولش الاتوبيس مشي وسابك. لا بجد صدقتك، ثبتني واقتنعت. هايل تمثيل. بس يا معلم احنا خلاص عرفنا اللاسلكي اللي هو سيركل كي بالنسبه للكروان، صح يا كروان؟ انا كنت في اللاسلكي باخد شاور. الراجل ده مضحكني جامد على فكره. طب انا كروان معلش احنا محتاجين نطمن على باقي الحروف الضايعه. يعني مثلا انت لو قاعد في مطعم هتنادي على الجرسون ازاي؟ جرثوم يا ابني بقى، انت مش بتنادي على حشره يا عم. طب كروان بقول لك، انت سمعت حوار عمرو دياب الاخير، ايه رايك فيه صحيح؟ انا ازاي عمرو دياب واحسن منه كمان. تصدق بالله المصفوع من عمرو دياب شخصيا لو سمع اللي انت بتقوله ده لا يشكرك بصوت عالي، مع احترامنا يعني للمصفوع وعائله المصفوع ولمبات المصفوع اللي عمالين يعملوا اكونتات بالاسماء دي في كل حته على السوشيال ميديا. بس برضه معلمي يعني انا مش عايزك تاخد فكره وحشه عن كروان صحيح فيه كل العبر بس ما بينفذش احكام. بطرة اقسم بالله مش كده. عمل كل الموبقات ابن اللذين. ما انا مش عارف بصراحه الاقي له حاجه عدله. ملوش ميزه يخلق البيت. بس ساعات والله يا معلم بيقول حكم حلوه. مفيش حد يستاهل تحطه على راسك غير الشامبو. معلومه غريبه لا وجديده كمان ما شاء الله. انت عارفنا معلمي انا ما بحبش اظلم حد، انا هشوف له حكمه جديده جايز يقول حاجه عدله. حاجتين بيروقوا مساك، يا تعمل قهوه يا تعمل عبيط. انا الصراحه اليومين دول بقيت بعمل الاثنين. يا عم انت باصص فين؟ الراجل ده ربع كلامه صح. طبعا معلم ما تيجي نديله فرصه اخيره جايز. ما تخافش من الناجح عشان مش فاضي انه يسيء، خاف من الفاشل عشان عاوزك تبقى سعيد. وتخاف ليه يا اسطى؟ اصلا هو لازم نخاف وخلاص؟ ما من حاجه ابدا. كرام معلش كده انت فين دلوقتي؟ انا في سوحان في بلدي مكان ما اتخذت وبترجعوا تزعلوا من مزاح معاك. طب يا كرام معلش انت مش شايف ان فيك عيوب؟ انا لساني طويل، انا لساني عكر. انا موافقك على كل اللي اتقال ده، بس يا معلمي انا شفت فيديو غريب فشخ. كروان قاعد بيغني الحديده وحيده بيقيمه. ايه رايك؟ هو الواد حيده ده بصراحه صريح، بس الفيديو ده ويرد قوي. طب اقول لك يا كروان، ما تغير في شكلك يعني كده جايز يبقى عندك قبول ولا حاجه. عاوز اعمل شعري ستيكنش انت. بس اسكت. هي ايه؟ هو هيصف في الكلام ولا ايه؟ بص عشان انا ومعلم المشاهد زهقنا، قول لي بقى حكمه عدله كده نختم بيها. اوعي يا بنت تفتكري عشان كيستك تبقى حلوه، لا ده انا عشان انا قليل القدر. يا اسطى هو انت ليه بتطبق على بوستات الفيسبوك وترجع تقولها لنا تاني؟ انت ليه بتعمل كده بجد؟ وبعدين يا معلمي عشان خاطر اختار واحد عدل بلاش الكروان تاني. وبقول لمعلمي في الكومنتات انت عايز الحلقه الجايه عن مين؟ طبعا يا معلمي ما تنساش تقول لي رايك في الحلقه دي في الكومنتات. يلا سلام.